السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قريت في les commentaires قال لك اخويا كرهنا من البولفار وكرهنا من كدا. مش كل bien sûr، يعني الناس عجبتها اخويا وراضيين بالشي اللي قاعد يصرى. يا خويا انا يلاه غير نخدم في centre-ville وما نقدرش نديبلاسي ياسر en ce moment. راني فهمتكم déjà، مش مشكل. حنا بدلنا خويا، مشنا في البولفار. حنا دركا رانا خرجنا من la cité اوزاس جبان تيهود وراح نديرو الدورة تاعنا الخفيفة تاع الليل. شنو هو؟ نشوفوا حاجة برك، رماركيو باللي كي تخرج من البولفار في عنابه في الليل ما بقاش كاين بلايص اخرين، فهمتي؟ بلايص الاخرين كلهم centre-ville، الدنيا راقده ما كان والو. دوك تشوفوا بعينيكم façon. voilà انا عندنا جبان تيهود. في الليل عندنا باقينا بلاصة واحدة فارغة شفاها، كاين غير جهة البحر برك، كاينش بلاصة واحدة اخرى. centre-ville قافل. واش حبيت les Allemands البلايص الاخرين بوني فيها شوية mouvement، mais bon ماهيش يعني تاع دوره في الليل. بوني كاين سيدي عاشور aussi فيه شوية mouvement، mais ماهيش تاع ليل. وين centre commercial نوميديا هذاك على droite وعلى gauche اوتيل هذا. بحداه الكام، centre commercial تاع الكام. دوك تشوفوا كيفاه تبدا تقدم للبحر باش تبدا تلقى شوية mouvement، تلقى شوية الدنيا هكا حيه. هنا ال petit rond-point هذاك تاع Champ de Mars. rond-point تاع الحطاب. شو ال centre-ville كيفاه كاين والو، الدنيا واحد. ولا نخرجو على شو اسمو جراج اسطنبولي. شوفوا قد الساعة 9:50. عند الروج تاع الشوا. ما نروحوش على البولفار، نروحو على بن باديس، la rue بن باديس. الدنيا ظلامس، تشوف حد شي. راقد في نص الطريق. بعد ناض فاق. حنا في la rue بن باديس la colonne. فايدي بيع في الداية خويا على الظلمة، حتى la chandelle ما كانش. كلمة فارغة، طريق بنت طويلة خلاص. نخرجوا على quatre chemins. Voilà. الدنيا مكونسة. طريق تاع سانتانا troisième arrondissement. Cimetière français, جبان البور. تبدا توصل جهة البحر، تبدا تشم ريحه الحياه. voilà، الناس ملمومين، غاشي كذا، الناس قاعدة في الرمل، الناس فهمتي. مثلا الله غالب، سامحوني، دوك ندير لكم كاش نهار نعاود نصورها بي حيه. ما نقدرش دركا مع شوية les affaires، ما نجمش، خلي الساحة تعدي شويه. هي encore بدات تفرغ الحياة. سيد Quasi le 11, mancano 30 secondi, quindi via le rubrichette 378 378 1025. Stavo in Oriente e tua madre di uno sciamano mi parlai di te sotto un bananello vedi presi andiamo San Marzano dall'Oriente. Bon l'équipe، خليكم تكملوا التحويسه. نسكت عليكم شوية، نديرها وانا ساكت، نزيد نسكت شوية. و j'espère عجبكم الفيديو تاع اليوم. صحتكم، تصبحوا على خير، غدوه ان شاء الله. السلام عليكم. 1955 de mon consentement il y a de cela 60 ans. Tout de suite, il faut dire que